بكم في الحلقه الاولى ديال اجي تفهم الكونطا بخمسة دقائق. الموضوع ديالنا اليوم هما لي زامورتيسمون اي بلوز اكزاكتومون لي دوطاسيون. شنو هي ان دوطاسيون؟ هو داك المبلغ الفلوس اللي تتخبى على لونتربريز شاك اني بور فير فاس ا لا بيس دو فالور دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. اللي مهم عندنا هو كي تنحسبوا هاد لي دوطاسيون. اتونسيون، الا كنتي في لامورتيسمون كونستون لا دوطاسيون تساوي في او لا فالور دونتري فوا لو طو d'amortissement fois le nombre de mois au cours de cette année-là sur 1200. Et là, quand tu fais dégressif, attention, la base de calcul, c'est la VNA, mais la VNA, ديال العام اللي فات, fois le taux dégressif fois M sur 1200. وحدي راسك إلا كنتي في les INV, دائما la dotation. Alors, les INV, هما اللي تتبداو بفخي, généralement هما اللي تيجيو الأولى. الدوطاسيون ديال l'année N تساوي VE fois T sur 100 ما شغلكش M نهائيا. شوفوا المكونات ديال شاك إليمون. Alors attention, اولا VE. Alors فاش نتكلم على VE خصها تكون acheté hors taxe. Le taux constant دائما il dépend de la durée de vie. إلا كانت la durée de vie elle est exprimée en année, مثلا عطيك la durée de vie 5 ans, à quoi est égal le taux? Le taux يساوي 100 على 5 سنين اللي يعطي 20 وخصك تزيد ولا بد ديك %. إلا كانت la durée exprimée en mois, مثلا تعطيك بعض المرات la durée 6 سنين و8 شهور. هذيك 6 سنين و8 شهور تنقلب كل شيء موا تتعطيني مثلا 80 موا. Donc le taux يساوي 1200 على la durée exprimée en mois, c'est-à-dire 1200 على 80 تتعطيني 15%. OK? Le taux dégressif. Alors, le taux dégressif, يساوي le taux constant fois un coefficient généralement qui est communiqué. Et enfin, la VNA. La VNA تساوي دائما هذه القاعدة la VNA تساوي VE moins le cumul d'amortissement. هادشي كله باين. ولكن المشكل اللي عندي أنا هو في هاد M. On va se mettre d'accord, on est en train de compter, de calculer la dotation pour l'exercice 2020. Donc, ركزوا معايا حنا في 2020. إلا كانت une immobilisation تاهي تشرات في نفس العام في 2020. À quoi est égal M? M تساوي 13 moins le mois d'acquisition moins 4 تتعطيني 9. إلا كنت في العام اللي تنحسب الدوطاسيون ça veut dire في 2020 بعت une immobilisation, M تساوي le mois de cession. بعتو في le mois 11, M تساوي 11. Enfin حدي راسك إلا طحتي في une immobilisation اللي غادي تموت في العام اللي انت تتحسب الدوطاسيون, c'est-à-dire في 2020. باش غتعرفها غادي دير الفرق ما بين العام الحساب اللي هو 2020 والعام ديال اللي تشرات فيه اللي هو بالنسبه لينا في هذا ليكزامبل 2015. الى الفرق عطاك لا دوغي دو في ديالها اوتوماتيكمون خصك تعرف ان هاد لي موبيليزاسيون غتموت في العام اللي انت تتحسب فيه. اي اكوا ايغال ام تساوي لو موا داكيزيسيون 3 ناقص 1. الى هاد الفرق اللي درتي لقيتيه كثار من لا دوغي دو في, عرف ان هاد لي موبيليزاسيون الي توتالمون امورتي دوبوي شحال هادي, اي دونك الدوطاسيون ديالها تساوي 0. Alors دابا ما تباعت ما تشرات ما ماتت في وسط ليكزيرسيس. اكوا ايغال ام تساوي 12. ولكن قبل ما نساليو نابل واحد القضيه. يعطيك اون ايموبيليزاسيون في وسط العام 2020 ماتت وتباعت, في نفس العام ماتت وتباعت, اين عدد الشهور غتاخذ؟ هنا غادي تقارن العدد ديال الشهور. الا مثلا الا ايتي سيدي في لو موا 2 وغادي تموت في شهر 6, غادي دائما تناخذ اصغرهم, دائما تناخذ لو بلو بوتي, اي دونك ام تساوي 2. C'est tout ce qu'il faut retenir pour le calcul des dotations. On passe maintenant à la comptabilisation. Comme vous savez, la dotation, c'est une charge. Alors, la charge, elle va être inscrite dans un compte de la classe 6. وهنا على حسب لو تيب ديموبيليزاسيون. كل تيب ديموبيليزاسيون عندها لي كونط ديالها. نتوما كما تتشوفوا اش تنحطوا هنا, تنحطوا لي دوطاسيون اللي حسبنا. Alors au niveau du crédit bien sûr, on va créditer un compte amortissement اللي خاص بالموبيليزاسيون واللي جينيرالمون تيكون في لا كلاس 2 ودائما تبدا ب 28. كل immobilisation عندها لو كونت امورتيسمون ديالها, تنحطوا لو مونطون دو لا دوطاسيون. وما تنساوش بيان سور لو ليبيلي دوطاسيون دو ليكزيرسيس, وما تنساوش لا دات اي لي نيميرو دو كونت. اوكي مي زامي, دونك فوالا اون ا تيرميني بور لي دوطاسيون. نتمنى انني كنت في حسن الظن ديالكم باش تشجعوني وتشجعوا القناه ديالكم. ما تبخلوش عليا بلو بوس بلو. اي فوالا معكم الكوتش ديالكم وداد الغراس. تهلاو في راسكم, vous êtes les meilleurs et à la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye.